Bonjour mes amis, soyez le bienvenu dans votre site Bac Passé. Aujourd'hui je vais expliquer le troisième cours de physique-chimie pour deuxième collège, c'est l'atome et la molécule. إذا هذا l'atome et la molécule هو cours très important تشوفوا في deuxième année, troisième année, tronc commun, sixième, الباك, مورا الباك إلى تنتجوا etc. بون باش نقدروا نفهموا شنو هو l'atome ولا شنو هي la molécule. إذا غنبدا لكم بواحد سيتياسيون بروبليم باش تفهموا. نفترض عندي واحد الريسيبيون فيه لو او سكر، لو او سكر صافي، الماء والسكر. اذا ملي كنخلطوا السكر كيمشي ما كيبانش كيمشي، ولكن ملي كنذوق الماء كنلقاه سكري حلو. اذا اشنو واه السكر ما كاينش والماء حلو وكيفاش؟ اذا ماذا نستنتج؟ كيسكون بو تيدوير كو سكر يديفيزي تفرتت الى molécules ou bien des atomes, si حبيبات صغار, on peut le voir, on peut pas le voir avec l'œil nu, ما نقدروش نشوفوهم بالعين المجردة. إذا في هذه الحالة ماذا نستنتج؟ أن toute la matière, جميع المواد qui nous entourent اللي كيدوروا علينا solide كانوا صلب، liquide سائل، ou bien gaz inerte ميتة أو حية جماد أو حي يكونستيتي أبارتيغ داتوم. جميعنا كنتكونوا من ذرات. لاطوم مبنيين من شي ذرات، مبنيين من ذرات. غادي تكتشفوا من بعد إن شاء الله في تخون كومان أنه كاينه تقريبا 117 ذرة باش مبنيين حنا كلشينا العالم كله مبني بواحد 117 نوع ديال الذر. إذا كي دايره هاد الذرات، هاد الذرة هاد لاطوم شنو هي؟ العلماء اعتبروها سفيغيك بحال شي كره، ان الذره هي كره بحال شي كره. الديامتر ديالها القطر ديالها entre 0,1 et 0,3 نانومتر. شنو هي نانومتر؟ شي حاجه صغيره بزاف. الا كنا حنا رسمنا حنا جدول الاشاره، جدول طابلو دو ترانسفورماسيون ديك كونفيرتير، كاين هنا متر، كاينه ديسيمتر، كاينه سنتيمتر، كاينه شنو مليمتر، وكتحسب 1 2 3 4 5 عاد كاينه نانومتر. نانومتر يعني 1 متر، مثلا هنا 1 مليمتر فيها مليون نانومتر. يعني الا بغيت نشوف انا الذره، الا كانت عندي هذه هي المسطره وعندي هنا مثلا تدريجات، عندي خط وسط وعندي تدريجات وعندي هنا واحد، خصني نشد ما بين هنا وهنا شحال عندي 1 مليمتر، خصني نشد ما بين هنا وهنا ونقسمو على 10 المليون شرطه. 10 المليون، تخيل معايا انك واش تقدر تقسم هنايا على 10 المليون شرطه. ما بين الشرطه الاولى والشرطه الثانيه كاينه لاطوم. لاطوم هي هذيك صغيره بزاف. تقول له استاذ وعلاش كنلقاو حنا شي حاجه ما كنشوفوهاش بعينينا؟ علاش؟ لاننا الا فهمنا داك الشيء اللي ما كنشوفوش بعينينا نفهمو اكثر. مثلا عندك مرض، باش نقدروا نشوفوا المرض خصنا نشوفوا داك الشيء اللي ما كيتشافش بالعين المجرده كيفاش كيخدم، باش نقدروا نصايبوا ليه الدواء ديالو. واش فيك سخانه باش نعرفوا شنو بيك، خصنا ندوزوا ليك لاناليز ونشوفوا داك الشيء اللي ما كيتشافش بالعين المجرده باش نعرفوا شنو بيك. اذا هذا الشيء علاش ضروري خصنا نفهموا هذوك الاشياء التي لا ترى بالعين المجرده باش نقدروا نفهموا اشنو كاين في الدنيا. بالنسبه لي زاتوم كاين عاد تشوفوا غير شي حاجه قليله، عاد تشوفوا نتوما ربما 15 ولا 20 نوع صافي، ما غاديش تشوفوا كلشي حيت يلاه بديتوا. انا عطيتكم هنا امثله. انا كاينه اكسجين، لاطوم دوكسيجين، لاطوم الهيدروجين، الهيدروجين كيكون في الهواء في الماء. كاين الكربون، كنقول الكربون كنلقاوه في الفاخر. كاين الكلور، شلور كتكتب شلور كتنطق كلور، كنلقاوه في جافيل، دوك الذرات كنلقاوهم في جافيل. ازوت راه كاين في الهواء. غادي نشوفوا شنو هو لو موديل وشنو هو لو سيمبول. الا قال لك في الفرض عطيني لو موديل دوكسيجين، شنو هو لو موديل، شنو هو لو سيمبول. لو موديل هو ان العلماء باش يفرقوا بين هادو ويجيهم ساهلين داروا ليهم دوائر ولونوهم، دوائر ملونه. يعني مثلا الاكسجين كيعتبروها دائره حمراء. واش فعلا الاكسجين دائره حمراء؟ لا، غير العلماء داروا هذا السيمبول باش يجينا ساهل نفهموه. واش مفهوم؟ الهيدروجين سيركل بلون، سفير بلون، سفير كره بيضاء. كربون كره كحله نوار. الكلور فير والازوت ما عنديش الزرق بلو. هادو اللي عندكم في المقرر
خمسه اللي خصكم تعرفوا الالوان ديالهم. ما يمكنش يعطيك شي ذره اخرى يقول لك اللون ديالها، حيت هاد خمسه اللي عندكم في المقرر. بالنسبه لي سيمبول كناخذوا الحرف الاول ماجيسكيل، وبارفوا كناخذوا الحرف الاول ماجيسكيل متبوع بالحرف الثاني مينيسكيل. بحال دابا لوكسيجين او، اذا السيمبول الرمز هو او. هيدروجين اش الرمز ديال هاد الذره اش. الكربون سي كنديروا سي. الكلور باش كيبدا بالسي اذا ما يمكنش حتى هو نرمزوا ليه بالسي، كنزيدوا ليه حرف اخر مينيسكيل. ما كنختاروش اش حيت ما كتنطقش، كنديروا ال سي ال الحرف الثاني مينيسكيل. الازوت عنده جوج سميات، كاين الازوت ولا النيتروجين. العلماء اتفقوا ياخذوا النيتروجين، الحرف الاول ديال النيتروجين هو ان. ثم كاين بزاف الذرات الكويفر الى اخره. المهم انا عطيتكم كيفاش كناخذوا. اذا الا قال لك سيمبول شيميك راه هو الحرف الاول صحيح. وإلا قال لك موديل هو ترسم ليه الدوائر ملونه. دابا ملي فهمنا لاطوم اون جينيرال، فهمنا المسائل كي دايره. لاطوم في ليسباس ما كيتسارش في الفضاء بوحدو، لا بد انه كيتزدا مع ذرات اخرين. واش مفهوم؟ وبالتالي ذره ملي كتلصق مع ذره كتكون ليا واحد الحاجه سميتها موليكيل. ذره هو لاطوم ملي كتكون بوحديتها، بحال الا شديتي لا بريك لصقتيه بالسيمه مع بريك اخرى، اذا ولات عندك جوج بريكات ملاصقين. نفس الشيء بحال دابا مثلا الماء. الا مشينا نشوفوا الماء بالعين المجرده، منين كيتكون الماء؟ الماء كيتكون من H2O، سيتادير كيتكون من جوج ذرات ديال الهيدروجين بيضين. لاحظوا جوج ذرات بيضين ديال الهيدروجين اتاشي افيك واحد لاطوم ديال الاكسجين. يعني دابا ملي كنشوف الماء كنلقى الملايير من هادو، كنلقى عاوتاني هنا وحده اخرى هنا، عاوتاني حدا هنا وحده اخرى هنا، اكسيتيرا. اذا هذا موليكيل. واش مفهوم؟ موليكيل فيه جوج حروف، جوج ديال الهيدروجين وواحد ديال الاكسجين. اذا ملي كتلصق موليكيل مع موليكيل، ذره مع ذره اطوم مع اطوم، كتبنى ليا جسم. مثلا نفترض الانسان اش كيتنفس؟ ديوكسيجين، جوج ذرات ديال الاكسجين. يعني ملي كيدير شهيق كيدخل الملايير من هادو، جوج دورات حمرين، جوج دورات حمرين، جوج دورات حمرين، جوج دورات حمرين، الملايير من هادو. متفقين؟ الملايير من هادو صافي. واش متبعين معايا ولا لا؟ دابا الا جاب الله مثلا، كان جاب الله حطينا شي انسان في البيت ودرنا ليه 3 دورات حمرين وخد نفسهم، الريه ما هتعرفهاش. الريه كتعرف غير جوج دورات حمرين، 3 دورات حمرين ما عندها ما دير بها. واش مفهوم؟ اذا ملي كيلصق شي حاجه مع شي حاجه كتكون لنا جسم جديد. اذا حنا خديت لكم مثال ديوكسيجين الرمز ديالو فورميل ولا لو سيمبول هو او وحداها جوج، حيت كاين فيها جوج ذرات ديال الاكسجين جوج. اذا كنديروا الحرف وكنزيدوا رقم، هذا حيت موليكيل. هادو موليكيل. اذا الموديل موليكيلير هي دو سيركل روج اتاش. لو شنو هو لو؟ هو معروف، لو اش 2 او معروفه هذه. اذا من اش كيتكون من اتوم دوكسيجين. لاحظوا ملي كيكون واحد ما كنديروش واحد صافي كنخليوها خاويه، ماشي بحال المات كنسبقوا بالرقم كنديروه في التحت. جوج ذرات ديال الهيدروجين. ثم كاين ديوكسيد كربون، هادشي غادي تحفظوه ساهل، هو السي او 2 اللي كتنفسوه. كنقولوها من الابتدائي السي او 2. منين كيتكون السي او 2؟ من واحد لاطوم ديال الكربون، ها نتوما كحل، واحد ديال الكربون حيت ما كاين حتى شي رقم هنا، وجوج ديال الاكسجين، 2 ديال الاكسجين. اذا هذا هو الثنائي اكسيد الكربون اللي كنديروه في الزفير. ثم الميطال، هذا الميطال واحد الغاز اللي قربتي حداه البريكه كيتشعل فيه العافيه، كيكون حتى هو في بيتا غاز. منين كيتكون من سي اش 4. دونك شنو؟ il contient 4 اتوم دو كربون، واحد اتوم دو كربون حيت ما كاين حتى شي رقم، و4 هيدروجين، 4 ديال الهيدروجين. اذا نديرو هنا، وهذا الشيء ان شاء الله غادي تشوفوه في القسم. لاحظوا هكا 4 اتوم دو هيدروجين. اذا الذره لي موليكيل اللي كيتكونوا من نفس الذرات بحال هذه كنسميوهم لي كور سامبل بسيطه، واللي كيتكونوا من دي زاتوم ديفيرون. اذا نشوف واش باردون اكسكيز موا.
اذا كما قلت لكم هادو هما لي ديسان اللي شفتو هنا، لي ديسان اذا اللي كيتكونوا من نفس لي زاتوم كيتسماو شنو؟ كيتسماو دي كور سامبل، واللي كيتكونوا من دي زاتوم ديفيرون كيتسماو دي كور كومبوزي. اذا مركبه، اجسام مركبه، اجسام بسيطه. حيت في الحياه اليوميه صعيب تلقى الذره كتعوم بوحدها، لا بدا كتمشي تلصق مع شي ذره اخرى. وعلاش كتلصق ان شاء الله حتى لسانكم، وتعرفوا علاش كيديروا هاد العلاقه ديال لاتاشمون بيناتهم. اذا جيسبر كو فوزافي بيان كومبري لو كور. هاد لي سيمبول وهادو سويات الحفاظه ان شاء الله وغادي تفهموهم. دمتم اوفياء. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.